ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي؟ عاملين يا رب تكونوا بخير. احنا النهارده كده عند ابو عامر في سوق التلات، تشكيله ب40 جنيه. زي ما انتم شايفين كده عنده تشكيلة حلوة اهوت. هنتفرج على بقية القماش اللي عنده. كانت في عنده حاجات ب15، حاجات ب20، مش كله، كل حاجة ولها سعرها. هنبص مع بعض كده على التشكيلة الموجودة. فوزون وبرند، وكان عنده قماش بالكيلو. كان عنده تشكيلة حلوة عند ابو عامر اهو. زي ما انتم شايفين كده هنتفرج على بقية الحاجات اللي عنده. كود عنده، اساتك عنده، كل حاجة. انت بقى بتختاري اللي يناسبك وبتاخديه من نوع القماش. بقى كان القماش اللي بالكيلو دوت ممكن تاخدي منه تعملي كفر او حافظة تحفة. الكيلو ب20، اعطيه فانفزون ده كده، ده ب20، ده كله ب20. شايف الحاجات دي كلها؟ كله ب20، ما شاء الله. ده انت ما جبتش استك؟ ده بكام؟ ب20؟ الفزون ده ب20، الكيلو ب20 جنيه. ده فزون اهو، الكيلو ب20 جنيه. حلوة اوي الحاجات دي كلها بصراحة، عنده تشكيلة حلوة اهو. الكيلو ب40 جنيه. شايفين دي عاملة ازاي اهو؟ كيلو، شايفين اهي؟ شايفين الحاجات دي كده؟ ده كله فين؟ عند ابو عامر. كيلو ب40 جنيه. ده عنده حاجات حلوة بقى النهاردة. المواشي بتاعتها تقيلة، يعني هي توزن تيجي اكتر من 2 كيلو. اللي انتوا شايفينه ده لو ماشي الكيلو ب40 جنيه بصراحة تحفة. لو انت خدتي بقى قطعة على بعضيها ممكن تعملها كفر سجادة، او تجيبي لها كنار من على الحرف كده تبقى زي الحافظة بالظبط. القماشة بتاعتها تقيلة نفسها، ممكن تعملي كفر مرتبه. يعني بصراحه كان عنده تشكيله حلوه. يلا لو عجبكم الفيديو ما تنسونوش باللايك والشير. لو اول مره تشوفي قناتي اشتركي فيها، فعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وان شاء الله الاسبوع اللي جاي لو لقيته منزل تشكيله جديده هصور لكم عنده. زي ما انتم شايفين كده كل الحاجات اللي انتم شايفينها، في حاجات بالكيلو وفي حاجات بالمتر، مش كله، كل حاجه ولها سعرها. شايف الحاجات دي كلها؟ الكيلو ب40 جنيه. شايفين الحاجات دي كلها؟ تبقى بتطلعي وتطلعي الحته اللي انت عاوزاها وتوزنيها زي ما تطلع معاكي اشكالها. شايفين الشكل بتاعها من ازاي؟ ما شاء الله كلها حاجات حلوه بصراحه. ده حته فروه، اهي الفرو ده ب10 جنيه. حته فروه ب10 جنيه. وده ابيض اهو، ده بني والاحمر والبني. اي حته فرو ب10 جنيه. شايف الفرو ده كله ب10. ده كله فين؟ عند ابو عامر. اه حلو اوي الاحمر ده، ده البني. اه ده ابيض ب10. اي حاجة ب10 جنيه. كله فين؟ ده طفل تبع ابو عامر. الحاجات دي كلها اهي، ودي الفرشة اهو. ده كله فين؟ عند ابو عامر. شايف الحاجات دي؟ الكيلو ب40، وفي حاجات الكيلو ب20، مش كله، كل حاجة ولا سعرها.